ريال مدريد فلومينسي ولا ريال مدريد تشيلسي؟ طب باريس سان جيرمان فلومينسي ولا باريس سان جيرمان تشيلسي؟ انا ما كنتش متوقع ان توقع النهائي هيبقى صعب كده يا جماعه، بجد يعني. قول لي توقعك في التعليقات، ولو مش متابعني تابعني، واللايك والشير عشان فيديوهاتنا توصل لكل الناس. في الاول نصلي على الحبيب قلبنا يطيب عليه افضل الصلاه والسلام. هتكلم معاكم في 3 حاجات. رقم 1، على الورق وواقعيا باريس سان جيرمان اجهز من ريال مدريد. باريس سان جيرمان حاليا اجهز واقوى من ريال مدريد. وعلى الورق وواقعيا تشيلسي اجهز واقوى من فلومينسي. يعني من الاخر، على الورق وواقعيا باريس سان جيرمان تشيلسي. طيب تاني حاجه، التغيرات اللي بتحصل في البطوله والمفاجآت وعكس التوقعات. ريال مدريد بشخصيته في ظل الطردين اللي عند باريس سان جيرمان، 2 لعيبه مؤثرين، على الرغم من ان ريال مدريد عنده طرد مؤثر جدا مؤثر جدا، ولكن ريال مدريد فلومينسي الكره الاجريسيف، الناس بتعرف تدافع، بيستغلوا الفرص، يضحكوا على تشيلسي ويعملوا مفاجاه زي اللي عملوها قدام الهلال. يعني من الاخر عكس التوقعات والمفاجآت بتاعه البطوله والتغيرات اللي في البطوله، ريال مدريد فلومينسي. تالت حاجه، امنيات ابو علي. امنيات ابو علي طبعا ريال مدريد، اللي عارفني عارف ان انا مدريدي، اتمنى ريال مدريد طبعا. ريال مدريد الاسهل ليه مين في النهائي؟ انا بشوف تشيلسي. ما احبش ان ريال مدريد يواجه فرقه من امريكا الجنوبيه، بتكون مباراه دمها تقيل جدا. مباريات قدام الفرق بتاعت امريكا الجنوبيه في العموم، مش البرازيل بالتحديد، بيكون دمها تقيل جدا. فانا امنياتي ريال مدريد تشيلسي. طب توقعاتي ايه هي؟ توقعات ابو علي، توقعات ابو علي ريال مدريد تشيلسي. خليك فاكر الكلام اللي انا قلته ده، وتوقع لي طرفي النهائي لكاس العالم للانديه السنه دي في التعليقات، والمتابعه واللايك والشير، وتصلي على الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام. سلام.